الحته دي انا كنت المفروض احطها في اول الفيديو، بس انا هحطها في اول الفيديو وبعد كده بقول لكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. لازم نقف وقفه احترام واجلال وتصفيق حار للمدرسين والمدرسات، الناس الشرفاء، انا بقول الشرفاء مالناش دعوه بتوع الدروس الخصوصيه دول اللي ما بيخلوش في جهدهم جهد. مش قادره على عيلين في البيت، لكن تخيل المدرس والمدرسه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عارف انت لما تبقى قاعد مخنوق كده، هو مش طايق حد يحك لك مراخيرك، يعني مثلا تبقى جوزك مثلا نفضك كده هو قبل ما منفضك كده هو قبل ما يمشي الصبح، عيل من عيالك يعدي تقوم مزعقه فيه، فاحنا كده هو يطقطق، فاهم انت؟ روحنا في مراخيرنا طايقين نفسينا ولا طايقين حواراتك، وكل شويه تطلع لي تعمل لي ما اعرفش بوست، كل شويه تطلع لي ما اعرفش لايف مع شفان، كل ما تقعدش يطقطق تنط لنا كل شويه. مش هننساك احنا يا حبيبي، انت في القلب وفي العين وفي النني، عارف انت عنوانني، عارف انت. خلاص شيلين اللي جوايا دي تسكت شويه. فحضرتك احنا مش هننساك، يعني كل شويه بتظهر قلة البعيد عن العين بعيد عن القلب. لا يا حبيبي، والله احنا فاكرينك وفاكرين ان احنا ان شاء الله عندنا امتحانات يوم 21، وفاكرين ان احنا هنرجع المدرسة يوم 20، وفاكرين ان حضرتك هتطلع تعمل الامتحان قصدي اجتماع يوم 14، وفاكرين ان انت السنة اللي فاتت قلت لا نية لإلغاء الامتحانات يا ولاد تتت ولغيتها، وفاكرين بردك لما قلت لا نية لان استعوض الامتحانات بالابحاث وعملت ابحاث بردك يا طقطق. فاكرين بردك لما طلعت وقلت لا نية ان الاعدادية تعمل ابحاث وعملت بردك الاعدادية ابحاث، ولما بردك الترم ده رحت قلت لا نية لالغاء الترم او لتأجيله باي شكل من الاشكال واتلغى. يعني خلاص عرفنا يا طقطق ان انت بق، معلش احنا بردك احنا اهل، وشوف انت عشرة معانا قد ايه حضرتك. انا امبارح لما قلت لكم، لا كان ديك النهار، مش امبارح، ديك النهار، ايوه، اني المدارس بعتت اكواد وبعتت منصات، لقيت فعلا مدارس كتير وناس كتير في الكومنتات، وادخلوا بشوفوا بنفسكم، قالوا لي فعلا بعتوا لنا اكواد وبعتوا، قالوا اشتركوا في المنصات وضروري، وفعلا كل شويه في المدرسه ينطوا لنا في الجروب، ها مين ما اشتركش، ها مين يعني عاملين لنا حاله من الذعر. فكله عمال يعمل الايميل، وكله عمال يدخل على المنصه، وكله عمال يسجل، وكله عمال يتواصل مع المدرسين، لا ما احناش عارفين. فاحنا خلقه عندنا حاله من اللخبطه، يعني مش عارفين مين بيودي فين ولا عارفين مين فكده كده عندنا لغط، فاهم انت كلمه ايه لغط دي ده شويه كده في شويه قوي. فعندنا اصلا حاله من اللي هو فيه ايه. فحضرتك انا بتمنى بقى ان حضرتك تقعد ساكت، احنا خلاص يوم 14 قرب، ده الفالنتين حتى على الاقل، يعني انت هتطلع تعيد علينا في الفالنتين، فما تبقاش انت والزمن علينا كل شويه تطلع لنا كل 5 دقايق تطلع تعمل لنا لخبطه اكتر. شويه كده لقيت لك وزاره التربيه والتعليم تضع ملامح الترم الثاني، خدي يبقى نكمل الترم الاولاني يا حبيبي، مش لما نبقى نعرف لنا راس من رجلين يا حبيب قلبي نبقى نشوف الترم الثاني ده هيحصل ايه. انتوا قلتوا لنا ان الكورونا قلت، مصر اتحطت على الدول المحظوره على مستوى العالم. السعودية قفلت، حظر سينمات، حظر كافيهات، حظر مولات، ممنوع إقامة الأفراح. مصر على قائمة القوائم، على رأس القوائم، ممنوعين من السفر، يعني ما فيش حد يجي لنا من مصر. يعني السعودية قالت لك احنا مش هنستقبل طيران، أول الناس بقى مش هنستقبل منهم من مصر. يعني مصر يا أم الدنيا يا حبيبتي يا بلدي قلبي وروحي وعقلي. فانت تفتكر لما السعوديه تقول لك احنا مش هناخد طيران من مصر، يبقى ليه بقى؟ ليه مثلا السعوديه مش عايزانا نروح نكركب الدنيا هناك روقوا هم مثلا؟ ما اكيد عندنا احنا متنيلين، عندنا حالات. ما تقوليش ال 500 نفر دول اللي لولا كل شويه تطلع لنا ثبتت، عارف انت لما تخس وتثبت، هي ثبتت على 500، فقلت لك احنا الاعداد ما بتعديش 500، خلاص بقى هنعمل امتحانات وهنلم منكم القسط التاني، يعني هتدفع.
فطلع لك بقى طقطق قال لك احنا بنرسم سيناريو للترم الثاني. انا بقى وان هو هيكون ايه؟ اعلنت وزاره التربيه والتعليم استعداداتها لبدء الفصل الدراسي الثاني للعام الدراسي 2021، ويستأنف العام الدراسي يوم 20 فبراير الجاري عقب الانتهاء من اجازه الفصل الدراسي الاول التي بلغت نحو 26 يوم، حيث بدأت يوم 16 يناير. بص ده هنا مالي بقى، عشان الكلام ده بيتقال كل مرة، يعني كل مرة نفس أمه ذات الكلام بيقولوا، فبس ما علينا. وقال لك بقى وقال مصدر مسموم بوزارة التربية والتعليم إنه تم التأكيد على الانتهاء من أعمال الصيانة والتعقيمات داخل المدارس، وضرورة التأكيد على الإجراءات الاحترازية وعوامل الأمن والسلامة داخل المدارس والإدارات التعليمية، وبما يضمن سلامة الطلاب والمعلمين. او ان حبيب قلبي الترم اللي فات اصلا ما كانش حد بيروح، صح سايبينك تتكلم يعني. وانه فين بقى هناك توجيهات مستمرة بالمرور على المدارس والتأكيد على جاهزيتها قبل بداية الفصل الدراسي الثاني، ومن المقرر بدء الترم بعد انتهاء امتحانات الفصل الدراسي الأول، حيث تم تأجيلها بسبب أحداث أزمة كورونا. لا والله. وتعليق الدراسة والأزمة خلصت يابا؟ والله لسه ما خلصت. وأوضح المصدر إنه يتم الآن الإعداد لشكل اليوم الدراسي في الترم الثاني وكيفية الدراسة ونظام الحضور وشرح المناهج وحصص الدراسية، مؤكدا إنه سوف يتم الإعلان عن كل هذا بشكل نهائي يوم 14 فبراير. طب ما بنسكتش ليه؟ ما بنحطش لساننا جوه بقنا ونبطل تصريحات علشان ما نعملش ذبذبة للناس ليه؟ ومن المرجح أن تتم الدراسة وفقا لما بدأت به في الفصل الدراسي الأول من خلال تقسيم أيام الحضور والحصص الدراسية والاعتماد بشكل أكبر على القنوات التعليمية والمنصات التعليمية التي أعدتها الوزارة. وقال بقى الدكتور طقطق شوقي إنه سيتم عقد مؤتمر صحفيا يوم 14 فبراير للإعلان عن كافة التفاصيل. طب ما تقعد ساكت بقى يا راجل. الحتة دي بقى بتضحكني، يعني مشددا على عدم إلغاء العام الدراسي والالتزام بالخريطة الزمنية الدراسية المعدلة. والله بتقول نفس الكلام كل نوبة وبيبقى شكلك وحش والله العظيم يا طقطق. زي بقول لك احنا اهل يا حبيبي، فحضرتك طالما هو يوم 14 ليه كل شوية تصريح؟ ليه كل شوية كلام يخلي الناس يحصل عندها قلق وبلبلة؟ ليه؟ الله يخليكم يا جماعة. أول لما تيجي الحتة اللي هي بتاعت نزولا على طلبات أولياء الأمور فقد قررنا، أول ما تيجي بقى فقد قررنا صحوني بقى، عشان فقد قرروا إيه؟ حضرتك في اجتماع يوم 14 يبقى ملوش أي لازمة الكلام اللي يقعد يخص الترم الثاني واللي يقعد يخص مش عارف إيه. اللي قبل كده كنت تطلع من يوم 10 قول لنا ملامح الخطة بتاعتك علشان يبقى عندنا وقت نجهز. اما انت حضرتك مثلا ما تبقاش واخدني معاك حفله ولا رحله وتقول لي مثلا من قبلها اجهز بساعه، ما هو ده ما ينفعش. ما ينفعش حضرتك تطلع يوم 14 تقول لي العيال هترجع المدارس يوم 21 يوم 22 خبط لزق انا هعمل لهم امتحان. ده ما ينفعش. ليه؟ تاني بقول وبعيد وزيد، فيه ناس ما عندهاش آلية ان هي تذاكر لعيالها، اعتمادهم الكبير على المدرسين وعلى شرح المدرسين. فحضرتك الناس دي لازم ترجع المدرسة. حتة دي انا كنت المفروض احطها في اول الفيديو، بس انا هحطها في اول الفيديو وبعد كده بقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لازم نقف وقفة احترام واجلال وتصفيق حار للمدرسين والمدرسات، الناس الشرفاء. انا بقول الشرفاء مالناش دعوه بتوع الدروس الخصوصيه دول اللي ما بيخلوش في جهدهم جهد. مش قادره على عيلين في البيت، لكن تخيل المدرس والمدرسه بيتابعوا كام طالب وطالبة، والمفروض منه انه يوصل له المعلومة سهلة وكده هو جوه بقه. فاحنا نشكر بجد فعلا فعلا المدرسين على المجهود اللي بيعملوه. تخيل فصل فيه 30 او 40 غير اللي بيحاولوا يوصلوا المعلومة اونلاين. احنا قاعدين في البيت عاملين زي البط البلدي مش فاهمين اي حاجة، عاملين نجري ورا العيال بالكتب. لو هم فاهمين مننا واحنا فاهمين منهم يعني زرايبي قوي بصراحة.
دول الناس اللي تستحق فعلا ان احنا نشكرهم، زي ما بنشكر الاطباء، زي ما بنشكر الناس اللي واخده على الابحاث في موضوع كورونا. المدرسين والمدرسات دول جزء من الناس اللي بتخدم في موضوع كورونا ده. كفايه ان هم قاعدين في بيوتهم بيعملوا فيديوهات، سايبين عيالهم وبيعملوا فيديوهات، فدي حاجه تحسب لهم. وفعلا يعني في اي حرب بيبقى في ناس مجهوله ورا الكاميرا اللي ما بيجيش عليهم الضوء، وهم فعلا المدرسين. الجندي المجهول هنا في كورونا المدرسين. تخيل لما يبقى انت في جيش من مثلا حوالي كام طلبة المدارس والثانوية العامة، 16 مليون تقريبا. كان قال الرقم قبل كده 16 مليون. تخيل كل دول وراهم كتيبة من المدرسين. احنا بنشكرهم صراحة. سك على البك يا طارق.